كلنا سامعين بالنمرود. هذا الملك الطاغية الجبار اللي جادل النبي إبراهيم بربه وفرض نفسه وقال أنا إله. اليوم راح نتعرف قصة النمرود وبناء البرج العالي وتفاصيله كاملة. ابقوا ويانا. قصة النمرود راح نحكيها لكم. طبعا النبي إبراهيم قال للنمرود الله يحيي ويميت. النمرود قال أني هم أحيي وأميت. شلون؟ قال أجيب اثنين محكومين بالإعدام وواحد أطلق سراحه والثاني أعدمه، إذن أني صرت أحيي وأميت. بعد ما شاف النبي مصر برأيه ومصر بطغيانه وتمرده، قال له يا نمرود الله يأتي بالشمس من المشرق إلى المغرب فأتي بها من المغرب إلى المشرق. فبهت الذي كفر. انتهى النمرود. طبعا للمعلومة اسم النمرود ما مذكور بالقرآن الكريم، لكن معناه يدل على التمرد وعلى الطغيان. حاليا احنا جاي نصعد للبرج العالي. طبعا الحلو بهذا المكان دائما المواقع الأثرية يبنون على شكل مرتفع. يعني احنا لحد اللحظة وصلنا تقريبا 40 متر واحنا جاي نصعد للسماء. بينا وما جاي يعني الشغلة اللي مدوختني هذا الطابوق. يعني طابوق بأنواع مختلفة وأحجام مختلفة. يعني شوف هسه هاي الطابوقة وشوف هاي الطابوقة احجامها مختلفه وانواع مختلفه. والجذب انتباهنا يعني كميات كبيره جدا طابوق. بذاك الوقت شلون جابوه ومنين جابوه وشلون قدروا يحصلون على هاي المجموعه. اندهش كل من زار هذا الموقع وهذا المكان، وأبرزهم الرحال المغربي ابن بطوطة، وأيضا الرحال بنيامين، وبعثة نمساوية أيضا جت لهذا المكان وزارته. وما ننسى جولدفاي الألماني اللي نقب بهذا المكان وحصل على الكثير من المقتنيات القديمة. هسه راح نروح لبناء البرج العالي ونعرف تفاصيله ونعرف تفاصيل البرج وشنو فائدته. طبعا هو يعتقد النمرود بذاك الوقت يبني هذا البرج حتى يوصل للسماء، حتى يحارب الله، لأن مثل ما قلت لكم هو فرض نفسه وقال أنا إله وأنا ربكم واعبدوني. خلينا نشوف تفاصيله. يلا نروح. حاليا وصلنا إلى برج النمرود مثل ما جاي تشوفون خلفي برج النمرود. طبعا النمرود طلب من هامان هو وزيره أن ينشئ أو يبني برج له حتى باعتقاده هو يوصل للسماء ويوصل ويحارب الله سبحانه وتعالى. بنوا هذا البرج. طبعا هذا البرج مكون من 7 طبقات، ارتفاعه 47 متر فوق الأرض المحيطة من سكان المنطقة. هذا البرج يعني متكون مثل ما قلت لكم 7 درجات ومدرج أيضا. هاي الكتل الكبيرة من الطابوق واللي جاي تشوفونها هاي بقايا من برج النمرود. طبعا العلماء اختلفوا تفسيرهم لهاي الكتل. البعض يقولون هاي بقايا من برج النمرود يقربه النيزك، والبعض يقولون لا هاي محرقة نبي الله إبراهيم.
شلون؟ لأن الطابوق هنا مثل ما جاي تشوفونه منصهر، والطابوق يحتاج إلى حرارة غير اعتيادية يعني جدا عالية. اي فالعلماء اختلفوا، النص قالوا انه هذا محرقة نبي الله ابراهيم اللي حولت الطابوق الى هذا الشكل الى طابوق منصهر، والبعض قالوا لا، هاي بقايا من برج النمرود اللي ضربه النيزك وتحول بهذا الشكل. قدامكم هاي الكتل الكبيرة اللي منصهرة، يعني نار صحيح، يعني نار غير اعتيادية نهائيا، اما نيزك او المحرقة، فبقوا بين لبين. برج النمرود يعتبر من اهم الزقورات في العراق. شلون وليش؟ لان قبل كل الزقورات يتم بناها من الطين واللبن، اما البرج تم بناءه من الطابوق وبعدها غلفوه بالاجر. التلال الموجوده بهاي المنطقه وبهذا المكان والمعروفه بعلم الاثار تسمى بورسيبه، اما باللغه السومريه كانت يسمونها باتسي اب ابا، وايضا بالاكديه تسمى برسيب او تل برسيب. النمرود ومعناها سيف البحر او قرن البحر. العلماء اختلفوا بتسمية هاي الكتل وهاي المجموعة من الطابوق، والبعض قالوا هاي محرقة نبي الله إبراهيم. طبعا مقام نبي الله إبراهيم أمامكم حاليا، هذا مقام نبي الله إبراهيم، يعني قربه من هذا البرج. يعني بعض الروايات تكون أصح على أنه هاي محرقة نبي الله إبراهيم، وبعض الروايات والعلماء وتفسيراتهم قالوا لا، هاي البقايا من برج النمرود اللي ضربه النيزك. بعد ما عرفنا قصة النمرود وتفاصيله وبناء البرج العالي حتى يوصل للسماء، وصلنا الآن إلى ختام حلقتنا لهذا اليوم. لا تنسون اللايك والتعليق والاشتراك ومشاركة الرابط مع الأهل والأصدقاء والأقارب. إذا تحبون تتواصلون ويانا أو تزورون هذا المكان، صفحاتنا موجودة أسفل الفيديو في صندوق الوصف. أهلا وسهلا.